انايا المنتخب المغربي اليوم انا عارفه انا بحال لاعبين ال finale، لان راه لاعبين مع المنتخب الفرنسي هو صاحب لقب كاس العالم 2018. يعني عادي، يعني النتيجة حنا كنا متوقعين اننا نفوزوا، والاعلام المنتخب الفرنسي، ولكن الحظ، الكره حظ، يعني لعبوا الدراري ديالنا والحمد لله. هو كان واحد الدهشة في الاول، ماركاو علينا واحد الهدف، ولكن قدر الله ما شاء فعل. لحد الان حنا رؤوسنا مرفوعة الحمد لله، كفريق عربي افريقي وصل للمربع الذهبي اول مرة في تاريخ عالم الكره ان بلد عربي يوصل للمربع الذهبي. بقاو تقريبا المنتخبات الكبرى ومعهم الفريق الوطني المغربي. اللهم لك الحمد، هذا فوز، هذا نصر. نحن مع المغرب، نحن مع المغرب يعني في الانتصار، نحن مع المغرب في سوء الحظ، نحن مع المغرب، ما نقولوش في الهزيمة، لان كيف ما شفنا حنا راه لعبوا مزيان، ولكن سوء الحظ. اللهم لك الحمد على كل حال، وحنا فخورين، وان شاء الله مازال لنا مباراة اخرى ديال الترتيب، ان شاء الله نتمنوا لهم الفوز، ونحن نفتخر باسود ديالنا ونتمنى لهم الحظ. شنو كتبغي تقولي للمجتمع المغربي؟ كنبغيه يبقى متضامن كما تضامنا دابا في الكره، نبقاو متضامنين بحال هكا. هذه هي الروح الوطنية، الوطنية من الايمان. حنا بحال هكا، شفت الكره كيفاش جمعتنا، اللهم لك الحمد. يعني حنا كنحبوا بلادنا وكنتمناو لبلادنا الازدهار، وان شاء الله كيف ما الركراكي عطانا واحد الامل والثقة ووصلنا لواحد l'objectif، كنتمناو البلاد حتى هي تزيد مازال قدام بالملك ديالنا، الله ينصرو والله يشافيه، اللي صراحة هو اب كل المغاربة وغادي مزيان. كنتمنى مسيره موفقة، واخا كاين عراقيل، ولكن اللهم لك الحمد، الحمد لله المغرب غادي par rapport les autres pays africains. وشنو الرسالة ديالك للمنتخب المغربي؟ كنقول له شكرا للمنتخب الوطني المغربي. الى هنا رحنا فائزين، الى هنا رفعتوا الراس ديالنا، الى هنا نحن دخلنا التاريخ، الى هنا اقول شكرا للركراكي ووليداتو. سعيد بالتواجد ديالي بالمركب الرياضي كهرما. كنشكر الطاقم والادارة على حسن وحفاوه الاستقبال مجموعة ديال الفنانين المغاربة اللي جاوا اليوم باش يتبعوا مباراة المنتخب الوطني ضد نظيره الفرنسي. كما كتشوفوا الاجواء ديال الجولة الاولى، اجواء كانت شوية حماسية وتحصلنا على ذاك الهدف اللي تسجل، ولكن ان شاء الله حنا دايرين النية والاسود راهم دايرين اللي عليهم، وكتشوفوا الماتش يعني ما مخلينش من حقهم، وان شاء الله غادي تكون مربوحه. وكنتمناو كل التوفيق للمنتخب ديالنا الوطني، ولا ما ساعدناش الحظ كنظنوا بان اول منتخب عربي وافريقي باش يوصل المربع الذهبي ماشي من السهل. ان شاء الله سخر الله، حنا كنتمناو ان شاء الله الربح، الا ما سخرش كيبقاو الاسود اسود، وراه حققوا واحد الانجاز اللي غادي يبقى تاريخي في جميع الاذهان عبر العالم.